حبيبتي ليكي، أنا كان في ما خليكي تشوفي البنات أبداً لأنك متهمة بجريمة قتل وبعدك عم تتحاكمي. بس لا، أنا أصريت إنك تشوفيهم لأنك مثل أمهم. أنا وياهن بناخد روح فيكي لأنه بتذكرينا بأختك حنين اللي ماتت الله يرحمها. ممنونتك أنا على رقتك. أهلاً. ولطفك. رح أخذ البنات وعشيهم وردهم ومش رح أخطفهم. فياريت ما تضلكم تدققوا لنا كل الليل وتزعجونا. تكرمي. صحتين. يلا حبيبتي. نمرودي. كل عمره نمرودي. بالبقلة. هاي بالبقلة.